في فيديو اليوم غادي نديرو وصفة مناسبة لهاد الجو البارد اللي حنا فيه. غادي نديرو الكريمي هوت شوكليت او المشروب ديال الشكلاط سخون. الناس اللي كيعجبهم الهوت شوكليت وحتى اللي ما كيعجبهمش غادي يستمتعوا بهاد الوصفة اللي غادي نوجدها في 5 دقائق بالضبط. ما كتاخذش وقت طويل ومكوناتها بسيطة، بالاخص في هاد الشهر اللي حنا فيه ديسمبر اخر السنة. فأغلبية الناس تيكون متوفر عندهم الشكلاط والكريمات على حسب الحلويات. أنا متأكدة غادي ديروا هاد الوصفة المرة الأولى وغادي تعاودوها تاني. يلا نبداو نوجدوا المشروب ديالنا، وباش ما نطولش عليكم فغادي نوريكم المكونات وانا كنوجد الهوت شوكليت في نفس الوقت. غادي نحتاج نوجد قبل كل شيء شويه من كريمه الشونتيي للتزيين. هنا درت 2 معالق كبار من بودره كريم شونتيي، وزدت عليهم تقريبا 2 معالق كبار ديال الحليب بارد. هنا غادي نطربهم حتى يولي القوام ديالها ثقيل، القوام المعروف ديال لا كريم، وتولي دير لي منقار ملي نجي نهزها بالطراب. هنا تقدروا تستعملوا كريمه الخفق او الكريمه السائله على حسب اللي متوفر عندكم. من بعد ما كنوجدها كنحتفظ بها في الثلاجه على ما نوجد الهوت شوكليت. هنا تاني حاجه غادي نوجد الخليط اللي غادي يتقل لنا الهوت شوكليت، واللي متكون من معلقه كبيره من النشا و2 معالق كبار ديال الحليب بارد. كنخلطهم وندوبهم مع بعض ونخليهم على جنب حتى نحتاج ليهم. المهم ضروري ما تنوجد هاد 2 ديال الحاجات قبل ما نبدا نسخن الحليب. وفي كاسرونه كندير 300 ملل ديال الحليب. كيف ما ديما غادي نخلي لكم في صندوق الوصف جميع المكونات مع العبارات. كنزيد عليه 2 معالق كبار ديال السكر. هنا السكر ممكن يقل وممكن يزيد على حسب نتوما وشحال تبغيو. كنزيد عليه 2 معالق كبار من الكاكاو الخام، ممكن تكتفيو غير بمعلقه. هنا الكاكاو الخام اللي هو الكاكاو المر، كندوزو في الصفايه باش نطلق هاد الحبيبات. ومن بعد غادي نخلط كل شيء، ومن طبيعه الحال هو مازال بارد حتى كيذوب لينا الكاكاو. نحط الكاسرونه على عافيه متوسطه تقريبا، كنحرك واحد شويه بخلاط يدوي حتى كيسخن الحليب ويبدا يغلي. هنا ردوا البال لانه ملي تيفيض كيطلع بالزربه كيغفل. في هذه المرحله غادي نزيد عليه خليط الحليب والنشا اللي وجدت من قبل. كنخلطهم تاني مع بعض وكنغليهم واحد شويه تقريبا دقيقه ولا 2. كنحرك فكتلاحظوا هنا القوام ديال الهوت شوكليت يعني ما بقاش خفيف، بدا كيتقال شويه لانه زدنا عليه النشا. وصافي بهكا غادي يكون واجد معايا باش نزيد عليه الشكلاط. ومن طبيعه الحال كنزولو من فوق النار وهو مازال سخون. بطبيعه الحال غادي نزيد عليه الشكلاط باش كيدوب لي غير بالسخونيه، حوالي 80 غرام تقريبا، يعني ماشي هاد القطعه كلها. وكيف شفتوا معايا فهذا بيور شوكولات، يعني شكلاط بيور ماشي شكلاط بالحليب. وانا كيعجبني دارك شوكولات ولكن ما غاديش نستعملو لانه متوفر عندي هذا حبيبات، فقلت نستعملوه هو نيت بلا ما نقطع الاول. نتوما استعملوا اي شكلاط كيعجبكم او لا متوفر عندكم. على اي راه هاد الوصفه كتجي ناجحه وكتجي زوينه بجميع انواع الشكلاط. عبرت 88 غرام وزدت على الحليب سخون كيف قلت. كنحركو مزيان حتى كيذوب الشكلاط تماما. هنا تقدروا تنقصوا من الكميه ديال الشكلاط حتى ل 70 غرام، ولكن حاولوا ما تزيدوش كتر باش ما يجيكمش القوام ديال الهوت شوكليت ثقيل. وصافي هذا هو القوام اللي حنا بغيناه. كنصب الخليط في الكاس ديال التقديم وكنحط فوق منه الكريمه اللي وجدت كذلك من قبل. انا وجدتها باش نضيفها على الهوت شوكليت مباشره بعد ما كنصبو في الكاس وهكا كيبقى لي سخون، لانه لا خليت حتى لدابا باش نوجد الكريمه فاكيد غادي يبرد لي هذا الخليط مع الجو البارد، وبالتالي ما غادش يبقى سميتو هوت شوكليت وانما غادي يولي كولد شوكليت. وصفه او مشروب الهوت شوكليت تيكمل ملي كنزيدو عليه المارشميلو. غادي نحط الكميه اللي تعجبني. وعلى فكره انا ماشي من عشاق الشكلاط بزاف لانه ما كنقدرش على شي حاجه حلوه، داكشي علاش الا فكرت ناخذه غادي يكون دارك شوكليت، ولكن مع الكريمه والمارشميلو مباشره بعد التصوير جلست كناكل وكنشرب، لانه لا كومبينيزون اللي بيناتهم كانت رائعه والمذاقات تماشاو مع بعض.
انا متاكده ان اللي ذاق هذه الوصفه غادي ياكلها ويشربها تاني. فبصحه والراحه مسبقا للناس اللي غادي تجربها، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني قريب، وباي باي.